الهواتف مثلها مثل أي جهاز، مثلها مثل الحاسوب، مثلها مثل السيرفر، فهي كذلك معرضة للاختراق. إذن هل يحاول شخص اختراق هاتفك بالتحديد؟ إن الإجابة على هذا السؤال هي على الأرجح نعم، بغض النظر عن هويتك أو عن من تمثله، أو إذا كنت شخصا ذا أهمية خاصة للقراصنة أم لا، فأنت كذلك معرض للاختراق. What's going on my family? Welcome back to another episode من سلسلة تيك توك. في هذه الحلقة سنتحدث عن أهم التقنيات المستعملة في اختراق الهواتف المحمولة. الفيديو غادي نكملوه وغادي نديروه بالعربية، غنحاول ما أمكن أنها تكون فصحى، وإلا ما كانش غتكون هجينة. So let's go. إذن أول تقنية اللي هي التتبع والتنصت من خلال SS7. Signaling System SS7 هو بروتوكول قديم جدا حيث يبلغ من العمر 50 عاما، وهو البروتوكول المسؤول عن ربط الشبكات الهواتف المحمولة حول العالم. هو شيء صدق بهذا الشيء. صدق اختراق هذه التقنية أو هذا البروتوكول يسمح للمهاجمين بتعقب موقعك، اتصالاتك الواردة ورسائلك كذلك، وكل ما يحتاجونه هو رقم هاتفك المحمول. ولكن السؤال، كيف سأحمي نفسي من هذا النوع من الهجمات؟ حقيقة ليس هناك الكثير مما يمكنك القيام به لمواجهة هذا النوع من الهجوم إذا كنت محط اهتمام لشخص يمكنه اختراق ال SS7. ولكن لا تخف، فأنت لست براد بيت أو لا العثماني لكي يتم التنصت عليك وتتبعك. فهذه الهجمة يتم استخدامها غالبا لتتبع أشخاص ذوي شعبية كبيرة أو لا سياسيين أو لا فنانين. والجهات التي يمكنها اختراق ال SS7 يمكن أن تكون عبارة عن جهات من الحكومة أو مثلا مجرمي الانترنت التافهين. مع ذلك يمكنك إبقاء اتصالاتك آمنة ومشفرة باستخدام أحد التطبيقات التي توفر أو لا تقدم تشفيرا end to end. والتقنية الثانية التي يمكن استعمالها للتنصت عليك أو تتبعك أو اختراقك والتي تسمى بال IMSI Catcher. فكما قلت مسبقا، فأغلب البروتوكولات المستخدمة في الهواتف المحمولة فهي بروتوكولات قديمة وغير آمنة بشكل خاص. وأحد العيوب التي يمكن أن نتحدث عنها هنا هو أن جهازك دائما ما يتعرف على برج خلوي انطلاقا من ال IMSI الخاص به، ولكن البرج الخلوي لا يحتاج إلى ذلك نظرا لأن الهواتف دائما ما تتصل بالبرج الأقرب إليها أو البرج ذو الإشارة القوية. لذلك فليس من الصعب جذب جهاز للاتصال ببرج خلوي مزيف. بكل بساطة هذا هو جهاز ال IMSI Catcher أو Stingray. بعد أن يخضع أحد المهاجمين جهازك للاتصال ببرجه المزيف، يقوم بترحيل اتصالاتك وقراءة محتوى رسائلك بطريقة غير مشفرة. ولكن الحل لتجنب مثل هذه الأمور ما عليك إلا تثبيت تطبيق كاشف ال IMSI Catcher، والذي يمكن أن يساعدك في تجنب هذه الأبراج الخلوية المزيفة. وتالي التقنية والتي يعرفها أغلب الناس وهي الإصابة بأحد البرامج الضارة أو برامج التجسس. البرامج التي تقوم بتثبيتها على هاتفك المحمول غالبا ما تكون لديها صلاحية للوصول إلى جميع معلوماتك، منها موقعك الجغرافي، جهات الاتصال الخاصة بك، وكذلك ما تتصفح على النت إلى آخره. وحتى إذا تم تخزين كل هذا بطريقة مشفرة، يمكن لتطبيقات من نوع Keylogger Spyware تجاوز ذلك من خلال مراقبة ما تكتبه في الآن، أي قبل تشفيره. في الغالب يحتاج المهاجمون إلى الوصول الفعلي لهاتفك حتى يتمكنوا من تثبيت هذه التطبيقات الخبيثة، أو إذا قمت أنت كذلك بتنزيل أحد هذه التطبيقات من بعض المواقع المشبوهة وتثبيتها على هاتفك المحمول. إذن كما يقولون الوقاية خير من العلاج. أفضل ما يمكنك فعله هو وضع قفل لشاشة هاتفك المحمول حتى لا يتمكن أحد المهاجمين من أخذ هاتفك وفتحه وتثبيت أحد البرامج الضارة. وثانيا، قم بتثبيت البرامج من مصادر موثوقة، وأنصحكم بعدم المغامرة خارج متجر جوجل بلاي لأصحاب هواتف الأندرويد أو الأبل ستور بالنسبة لمستعملي الآيفون والآي أو إس.
رابعا هي أن يتم اصطيادك وخداعك لتعطي جميع معلوماتك وبيانات الاعتماد الخاصة بك. أثناء تحدثنا عن أناس يقومون بتثبيت برامج ضارة بأنفسهم في هواتفهم، قد تتساءل عمن يكون غبيا لهذه الدرجة لفعل مثل هذا الأمر. الأمر لا يتعلق بالغباء، إن مخططات وطرق اصطيادك والاحتيال عليك والتي يخضع فيها الهاكرز ضحاياهم بنسخ مزيفة من المواقع الشرعية لاستخراج جميع بياناتهم تزداد تطورا وتطور. تذكر أنه في إحدى المرات هجوم الفيشن ومن أدى إلى تغيير في نتيجة أحد الانتخابات بالضبط. إذن ننطلق إلى خامس تقنية، والتي هي اعتراض الاتصالات الخاصة بك عبر شبكة واي فاي مجانية. كل شركات الاتصال أو مشغلي شبكات الجوال يمكنها مراقبة اتصالاتك، رسائلك، مكالماتك وغيرها، إلى أنها تستعمل هذا بطريقة شرعية وقانونية. وكذلك نفس الأمر بالنسبة لشبكات الواي فاي، حيث يمكن لأي شخص إعداد نقطة اتصال واي فاي بجوار أحد المقاهي أو فنادق، ويكفي أن يقوم بتسمية نقطة الاتصال هاته باسم تلك المؤسسة. فهذه وسيلة كافية لجذب أي مستعملي الشبكات للاتصال واستعمالها. وهنا يا أخي ويا أختي يمكن للمهاجم فور قيامك بذلك أن يقوم باعتراض جميع ما ترسله عبر تلك الشبكة، ابتداء من باسورداتك، أرقام بطائقك الائتمانية، وحتى رسائل البريد الإلكتروني والصور والفيديوهات التي تقوم بإرسالها إلى أصدقائك. كل هذا بطريقة غير مشفرة، أي أنه سيحصل على المعلومة كما أرسلتها. ولكن ما الحل يا ترى؟ هنا الحل جد بسيط: تجنب الاتصال بشبكات الواي فاي المجانية بكل بساطة، وقم بتشفير جميع حركاتك واتصالاتك عبر الويب. وسادس تقنية، والتي هي استخراج بياناتك باستخدام شاحن USB مثل هذا. لا يعمل شاحن USB على شحن البطارية فحسب، بل يمكنها كذلك نقل بياناتك انطلاقا من هاتفك إلى أجهزة الكمبيوتر باستعمال مثل هذا الكيبل، في حين أن هذا يمكن أن يكون جدا مفيدا لتحميل الملفات على الجهاز وحفظ بعض الميجابيتات الثمينة من البيانات الخاصة بك. ما يمكن اعتبار شاحن USB شيئا موجها للهجوم كذلك. في العديد من إصدارات أندرويد يقوم الجهاز بتوصيل ذاكرة هاتفك بمجرد توصيل الكيبل بالكمبيوتر. يمكن إعداد هذا الأخير أي الكمبيوتر ليقوم بنقل تطبيقات ضارة وتحميلها على جهازك بطريقة أوتوماتيكية وتلقائية حالما يتم توصيل هاتفك بالكمبيوتر. والحل هو حاول الابتعاد عن أجهزة الكمبيوتر العامة أو تلك التي لا تثق فيها، والأفضل استخدام قابس عادي لشحن جهازك بطريقة عادية، والابتعاد عن أجهزة الكمبيوتر العامة كما قلت مسبقا. وبهذه التقنية سنكون أنهينا لائحة أهم التقنيات التي تستعمل لاختراق الهواتف المحمولة. إذا كان هذا هو فيديو اليوم. أتمنى أن الفيديو كان عند حسن ظنكم وأنكم استفدتم بعضا من التقنيات وليس الكل. وإن كنت أول مرة تسمع بهذه التقنيات فلا تنسى الضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل الزر ليصلك كل جديد. في الفيديو القادم إن شاء الله سأتحدث عن أهم التقنيات التي تستعمل لاختراق حسابك في الفيسبوك. أنا أعرف أن هناك العديد من الفيديوهات التي تحدثت عن هذا الأمر، لكنني سأحاول التحدث عنه بطريقة خاصة وأبحث لكم كذلك عن أهم التقنيات الحديثة للقيام بمثل هذا الأمر. أكيد أنا لن أقوم بشرح كيف تقوم بذلك، أنا فقط أريكم التقنيات لتكونوا على علم بها، وأريكم كذلك الحلول لتفادي الوقوع في مثل هذه المشاكل. كيف ما كنقولوا بالدارجة استهلك بلا ما تهلك. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، أراكم في وقت لاحق. انتظروا هناك أمر آخر. أطلع لكم واحد اللعيبة هنايا. إذا قلتولي تبقى ندير لي فيديو باللغة العربية كامل كليكيو على يس، أو لا إذا قلتولي ترجع للدارجة كليكيو على نو. اتفقنا؟ وكيف ما ننهي أي فيديو في هذه القناة بمثلنا التحفيزي والذي هو Fight for your dreams, work hard but smart. See you in another video.